السلام عليكم صحاباتي حباباتي خواتاتي، ان شاء الله تكونوا بخير. هذا وين دخلت وتاني عاود رحت الاكسيون، لاخاطش البارح خرجت مع بنتي وكاع هبلتني، alors ما شريتش كنت باغية. بصح اليوم راني فرحانة بزاف بزاف بزاف. كملت الشراء تاعي تاع la déco. Voilà، دوك نوري لكم واش شريت. نبدا بهادو. Voilà، غادي نبدا معكم بال étagère assiettes كما تشوفوا. Alors شيرات هادو c'est très pratique، ديروا فيهم les assiettes تاعكم كما تشوفوا. Alors انايا عندي في ال meuble تاعي دايرة les assiettes صغار فوقهم كيما هادو، فوقهم les assiettes plats كيما هادو. Alors كيما هذا هنا ديروا des assiettes تاعكم par exemple، هنا تسيباريو بين كل حجم وحده. Alors ديروا هنا par exemple كبار، هنا اللي جايين plats صغار، وهنا اللي جايين شوية غامقين. Alors voilà هكا c'est pratique، ما تبقاوش تقلعوا. انا كل ما نقلع طباسه ينقجموا لي يخسروا. Alors la poubelle voilà كيما راكم تشوفوا c'est très pratique. اللي عندها اكسيون تروح تجري تشري منه. جبت زوج على حساب ال meuble تاعي parce que ماشي كبير بزاف. هذا يدير 2.77 للواحد. انا puisque شريت زوج جاتني 5.54. Voilà c'est très pratique كيما تشوفوا هنا في la photo. Alors بزاف بزاف شباب، انا عجبني j'aime bien. وشريت ثاني organiseur maquillage كما كتشوفوا هنايا. Alors ديروا ماكياج تاعكم وما تبقاش عندي دايرة، انا دايرة في dans une trousse، ما عنديش الوقت surtout وحده تكون خدامه ولا rendez-vous ولا. Alors هنا دير les gloss، ديروا les rouges à lèvres، ديروا صباعكم، c'est très pratique، c'est trop beau. Alors تحطوه كيما هاك ولا dans un meuble ولا كيما كتشوفوا c'est beau. Alors راكم تشوفوا bien هكا. هاي في l'image هنايا كيفاش تحطوا صوالحكم ماكياج صوالحكم كاع. Alors انا عجبني j'aime bien، même la qualité تاعه جاية solide. Alors شباب ماشي خسارة. هذا الزوج وخلصته 2.99. Alors 2.99 الهادي. Alors bien pas mal مليحة. شريت الثاني الحاجة اللي راهي مهبلتني كيما كتشوفوا un plateau rond، تقدروا ديروا فيه des parfums في salle de bain ولا في la chambre تاعكم ولا des décos ولا في الصالون. Alors انا شريتهم للصالون كيما كتشوفوا، باغي نحط فيهم quelques décos في الصالون. Franchement c'est trop beau، فيه مراية كيما كتشوفوا هنايا. شباب بزاف. شوفوا ال décoration تاعه كي شابه، انا عجبني بزاف شريت. Alors فيه بزاف تاع les tailles. وشريت le deuxième كيما كتشوفوا صغير على هذا. Alors voilà باش تشوفوا الحجم تاعه. Alors جاي صغير عليه، même motif c'est les derniers en fait. شريتهم توالا ديتهم، كانوا في خاطري من هادي شحال وجات la chance وشريتهم. Alors تقدروا ديروهم في الدوش، تحطوا فيهم صوالحكم زواق décoration des parfums، ولا في les chambres تاعكم ديروا فيهم des parfums، ولا في الصالون ديروا فيهم décoration. Voilà انا شريتهم لي زوج للصالون، عجبوني باش ندير فيهم quelques décos. واحد نحطه فوق la table à manger كبيرة، وواحد نحطه في ال table basse صغيرة. C'est pour ça شريت deux niveaux في الحجم. هذا كبير يجي في salle à manger كبيرة، la table à manger كبيرة، وهذا صغير نديره في ال table basse باش ما يديريش البلاص. Voilà زعما تحطوا فيه quelques décos par exemple كيما هكا، تحطوا je sais pas quoi، انا تحطوا شمعة، ça dépend كل واحد شا عنده. هاد le truc زعما حلوة ولا voilà كل واحد واش عنده comme déco. Voilà تحطوهم. هادو كانوا عندي في الدار. Alors voilà quelques décos، نعطيكم quelques idées هكا باش تشوفوا la déco صوالح في الدار. انا نبغيها صوالح كيما قلت لكم. وخلصته الكبير، هذا الكبير ال plat كبير خلصته 4.99 كبير، وفيه زداجه وفيه des pieds كيما شفتوا. غادي نوريكم غير هذا الصغير. Alors فيه des pieds. صغار كيما راكم تشوفوا. Voilà, il est pas cher، شباب بزاف وماشي خسارة شيرات. والزاوج خلصته 3 اورو، هذا صغير 3 اورو 59. Alors تاني شباب كيما راكم تشوفوا. Alors ما كاش différence كبيره، 1 اورو بيناتهم je pense، ولا 1 اورو 50 ولا بيناتهم. Alors هذا كبير وهذا صغير عليه، غير باش نوريكم هنا حطيتهم غير باش نوريكم la déco. ان شاء الله تاني كي راني نكمل la déco تاع الصالون تاعي تاني نصورها لكم. صافي راني غير بشوية بشويه. Alors هاد الصوالح ça coûte، alors ما نقدرش ندير كلشي d'un seul coup كيما وريتكم. Alors كيما قلت لكم نوريكم تاني شي شريت. فات la dernière fois كي درت معاكم فيديو كنت شاريه des bols لرمضان، ومسكينه بنتي نسيتها ما شريت لهاش bol. Alors شريت لها هذا صغير ماشي كبير، صغير par rapport لتاوعنا. تاوعنا ها هما، غادي نوريهم لكم. Alors ها هما هادو كبار، وشريت هادو صغار كيما قلت لكم. ال كيقولوا له زيتون، des cornichons، ولا تحطوه في مع لاتاي، des fruits secs، ولا même تمر. Voilà، زعما c'est beau. Alors بنتي مسكينه ما كنت سامحه فيها، نسيتها كاع، نسيت كاع بلي عندي بنت زعما وغادي نشري لها. Alors شريت لها هذا ال bol، جاي كيما جاي صغير على تاعنا كيما كنتو تشوفوا، il est pas grand. Voilà، جاي صغير عليه. تاني de la marque Inari، Action toujours. Alors حاجة جديدة تاع رمضان كما تشوفوا. دوك نقول لكم le prix تاعه اللي خلصته 1.68. Alors la liste puisque ماهيش طويلة بزاف، ما شريتش بزاف صوالح اليوم، باش هكا تجيني سهلة شوية باش نوريكم les prix. وشريت تاني، راكم متعودين معايا انا كل ما ندير معاكم فيديو، alors jamais ما يليق ندخل شمع. قلت لكم يليق فيها الشمع، فيها الشمع. ها هي شمعة عجبتني، déco تاعها شباب. Alors انا هادو ما نشعلهمش، ما فيهمش ريحه، c'est juste pour la déco، وما تشعلوهم c'est pas beau. Alors يسيلو منا، ماشي شابين. ما alors ماشي شابين باش تشعلوهم، mais باش ديريهم décoration، انا je suis pour la déco، تجي شابه. Alors كنت déjà commandé par internet un truc comme ça كيما كنتو تشوفوا. Alors هذا تقدروا ديروا فيه كوب كيك وحده ولا حبه كاطو ولا. Alors انايا جاني صغير، voilà، قلت نخليه pour la déco ويجي شباب تاني. C'est pour ça شريت له شمعة كيما كنتو تشوفوا، وكنت خايفة ما تجيش، mais finalement جاته كيما كنتو تشوفوا. C'est beau، alors j'aime bien. عطات تعطي نظره شابه، وانا نبغي les couleurs claires في الصالون. Alors عندي صالون تاعي كاع noir، alors راني ن essayer باش نكاسي les couleurs. C'est pour ça شريت كيما هكا. Alors راني باغية ندير noir بهاد la couleur الى ربي حيانا ان شاء الله. Alors c'est trop beau، انا j'aime bien كيما كتشوفوا، عجبتني. وهاد la boule شريتها 1 اورو 4، هاد الشمعة 1 اورو 4. شريت ثاني، شوفوا، c'est beau. Alors ديروا فيه soit des tartes، soit انا شريته زعما surtout pour les gâteaux. Alors باش ندير فيه des gâteaux كيما هكا، كي نشري des gâteaux ولا نصنع plutôt، انا ما نشريش. Alors كي نشري des gâteaux، alors نزوقه هنايا، par exemple des sablés، بقلاوه، je sais pas quoi. Alors c'est beau، انا عجبني. ولا pour les tartes aussi c'est pratique. شباب كيما كنتو تشوفوا. هاد les couleurs كيما هكا راهم يجيو même حيين. Alors راهم très à la mode كيما كنتو تشوفوا. كيما حنا نقولوا جاي style plutôt قديم، تبان حاجة قديمه. Alors اللي عندها حاجة قديمة في الدار غير ما تقيسهاش، راهي la mode. Voilà شيرات، كنت ن partager معاكم كاع شريت. كان في خاطري، كاين deux couleurs، كاين في ال argent، كاين في ال blanc. Alors انا j'ai pas trouvé في ال argent، جبت في ال blanc، c'est pas grave، انا تاني عندي des meubles بيضين وكاع. Alors كيما كتشوفوا شباب بزاف. وخلصته هذا، خلصته 1 اورو 99، باطل شيرات والله، franchement c'est beau وماشي غالي. Voilà، mais في ال magasin انا وين رحت ما كاش في ال argent. Alors شريت غير في، كاين غير في ال blanc. لو كان كاين في ال argent، je mélange، ندي زوج، ندي واحد en blanc، واحد en argent. كيما par rapport اللي نشروه ماشي طايب. بصح زعما c'est très pratique، الوحدة ما عندهاش الوقت في رمضان ولا عيانه ولا خاصها تقلي، des fois ننساو، انا ça m'arrive بزاف زعما ننسى الكاوكاو تاعي في ال four، des fois ينحرق، des fois ça arrive، زعما impossible وحده ما تصرالهاش كيما هاك. alors انا شريتهم مع العيا، رمضان راكو عارفين، ولا ربي كتب لي وكنت خدامه ولا alors نكون عيانه وكاع ما نقدرش باش نقلي وكاع، ويليق حاجة حلوة في الطابله. alors voilà، زعما قلت ننصح شيرات اللي خدامات ولا même اللي ماشي خدامات وعندها دراري ومغبونه، même اللي ماشي كاع خدامه وما عندهاش دراري وفنيانه. voilà، كاين des gens، bon bref، كاين des gens يبغوا هكا صوالح واجدين. alors انا تاني ما نكذبش عليكم، même si je travaille pas، je préfère صوالح هكا واجدين. راني نعيا، مانيش نطيق مع الدراري، responsabilité وكاع ماشي ساهله العيا. voilà، شريت كيما قلت لكم، alors 1,29 400 غرام، c'est bien. شريت حاجة واحدة اخرى mais ما غاديش نوريها لكم، c'est intime. voilà، هادو هما مشترياتي تاع اليوم اللي شريتهم من Action. alors راني فرحانة بزاف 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 بزاف. je profite l'occasion ونوريكم شي شريت من GiFi. alors ما غاديش ندير vidéo pour un truc، au moins يكونوا زعما plusieurs choses. voilà، شريت هذه تاني pour maquillage. alors c'est très pratique و c'est très propre. alors تحطوا les fonds de teint تاعكم هنايا، poudre، je sais pas quoi، des trucs كيما هكا. c'est bien rangé، صوالح يكونوا مرتبين، c'est propre. alors انا نبغي صوالح منظمين و voilà، وحده كي تبغي دير ماكياج تاعها كلشي يكون قدامها، ما تبقاش à droite à gauche تبقى تحوس على صوالحها. voilà، c'est très pratique. واللي ما تبغيش تماكي، ما تقدرش تماكي في chambre تها ولا je sais pas quoi، ترفدها. شوفوا، c'est pratique، ترفدوها وتجيبوها للصالون ولا تجيبوها للدوش ولا voilà. انا نحطهم في الدوش، ماكياج تاعي دايرة في الدوش. voilà، عجبتني بزاف و je suis contente. رحت مع وحده حبيبه كثر خيرها، alors رحنا ensemble وبدلنا، ça change، ورات لي هكا، هي تاني ورات لي des idées. alors هي اللي ورات لي كاوكاو وفرحت. franchement c'est pratique وما تعيوش كاع رواحكم. وزادت ورات لي هذا aussi. alors انا j'aime bien، c'est propre. voilà، هذه هي. راني شاريه زوج، هذا تاع اكسيون شوية صغير عليه، وهذا pour le prix je pense 4,99 من GiFi. alors شابين بزاف و c'est rangement، voilà، accessoires، salle de bain، je sais pas quoi، ديروا لي تبغوا، des savons par exemple الا ما تبغوش maquillage، des savons تطفوهم، des dentifrices ولا voilà des brosses à dents ولا لي جدد. انا tout le temps عندي des brosses à dents جدد، alors chaque 2 mois et demi ولا نقيس القدم ونبدل. voilà، alors صوالح هكا اللي toujours يكون عندكم stock في الدار ولا je sais pas quoi، تبغوا تتفو اي حاجة تجي في راسكم تتفوها هنا، des accessoires. voilà، c'est très pratique، j'aime bien. قلت je partage معكم زعما هاد ال rangement اللي شريته بال poignées تاعه من GiFi. ان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا شيرات. لا عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا j'aime، بارطاجيو باش الناس كاع تستفاد. voilà، وهذا راه promotion. alors شيرات اللي حداها اكسيون ولا باغية كاكاو تروح تشري. Alors je pense تكمل promotion، تكمل la semaine prochaine، mais je pense 3. voilà، اللي تروحو تشرو avant 3، c'est bien. عجبني. alors 3 boîtes بزاف عليا باش quelques gâteaux ولا quelques trucs هكا لرمضان ان شاء الله ربي يحيانا. راكو عارفين حنايا، alors ما نقدرش نشري كلشي d'un seul coup للرمضان. alors مادام مازال باقي، لا ربي حيانا ان شاء الله bien sûr، مادام مازال باقي لنا الوقت، كل شهر نشري حاجة نخطفها. شريت تاني صوالح واحد اخرين، دوك ندير معكم ان شاء الله فيديو واحد اخر. alors اللي يعجبها هاد le genre تاع les vidéos تكتب لي في les commentaires. voilà، هكا ندير لكم صوالح غير تبغوهم، ما نقعدش غير ندير صوالح après ما يعجبوكمش وكاع. voilà، اللي عندها quelques idées ولا تحطهم لي في les commentaires. اللي عجبوها هاد les achats تاعي تكتب لي في les commentaires. voilà، ما تنساوش بارطاجيو la chaîne تاعي مع tes copines ولا مع vos amis هكا باش الناس كاع تستفاد. voilà، ان شاء الله يكون عجبوكم المشتريات تاع اليوم وعطيتكم des idées على les plateaux et tout، على quelques décos، على هادو les rangements تاع les assiettes وكاع. وهذه هي شيرات، وتهلاو في رواحكم حبوباتي، سلام.